السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اللي ما راش مشترك يشترك معنا، وبلا ما نوصي خاوتي، like like like. من مدينة لندن، تحديدا عند الفندق الذي تقيم فيه بعثة فريق ريال مدريد. السيد ايضا بومدين بوجمعه، معلق رياضي، مساكم خير، مساكم رياضي. السلام عليكم، اتمنى للجميع بخير. اليوم متابعينا الكرام جاتنا مفاجاة رائعة من قطر، وبالضبط تلفزيون قطر اللي قرر انه باش يحقق امنية شاب جزائري موهوب، وهو الاخ المعلق بومدين بوجمعه، اللي اعلن رسميا تعاقده مع القناة القطرية باش يعلق على بعض المباريات في المونديال. بغيتكم فقط تشوفوا في البداية اول ظهور للجزائري بومدين على القناة القطريه، وشوفوا خوتي معايا مستواه وطريقه حواره الاحترافية مع الاعلامي القطري. كزائر لاول مرة من بلد الجزائر قادم كخرجه اولى الى دولة قطر، ففعلا سعيد جدا. شفت المنشات، الملاعب، امر رائع فعلا. يحمسك بعد كمعلق ايضا، يحمسك. فعلاً يعني تحمس. تعطيك يعني جو. كل الطرق تؤدي الى قطر وليس الى روما هذه المرة، كل الطرق تؤدي الى قطر. هذا يا خوتي اللي بعض الناس سامحهم الله قالوا انه مستواه ضعيف. شفتوا خوتي كيفاش يتحاور مع الاعلامي القطري اللي باين عليه معجب بطريقة حديث المعلق الجزائري. الصراحة خبر اعلان التعاقد مع بومدين بوجمعه ومع القناة القطرية ايضا فرحني. ان شاء الله اتمنى له كل التوفيق والنجاح، لانه هذا الشاب الجزائري المعروف بشبيه حفيظ دراجي ضرب مثال يحتذى به، لانه قرر يحقق احلامه وطموحاته رغم العراقيل في البداية، لكنه ضرب مثال رائع للشاب الجزائري اللي ما يسمحش وما يكرهش ويكمل باش يوصل ويحقق امنياته. وكذلك حبيت نوجه تحية كبيرة ايضا لرجال الخفاء وابناء الجزائر البارين اللي اكيد كان ليهم يد او دور وراء تحقيق هذا الشاب لطموحاته. شاركونا بارائكم في التعليقات خوتي.